بديت لكم التخفيضات البنات. شوفوا التخفيضات اللي داير لي لهاد الشهر كامل. اللي محتاجه شي حاجة وحنا على ابواب رمضان، نهار تجمع الوقفة وتمشي ليدل تقدى، راه ثمن مناسب في جميع الاشياء. وريتكم la mozzarella اللي محكوكه، وهنا الموتزاريلا الاخرى يعني تتحكيها او تتقطعيها tranches، كل واش تيدير بها. ال fromage cheddar و emmental ثمن مناسب البنات، وحنا دابا على وجه الاشياء تنبغيو نعمروه. كذلك عندنا العجين المورق، شوفوا الثمن ديالو شحال داير. نوضوا البنات هزي جمعي العجين وديري في الثلاجة لانك غتحتاجيه وتيجي ساهل، هذاك واجد pratique، عجبد عمار دخل الفران. عندنا هنايا الكافير اللبن حتى هو ثمن مناسب. شوفوا اليوغورت 50 سنتيم عباد الله. الجحكاك senza lattosio، ولي senza lattosio راه تيكون زيد في الثمن. عندنا هنايا la margarine، شو الثمن ديالها شحال داير. وكذلك ال dessert ها انتم جوج بأورو، يعني ثمن ما كاينش حتى في ما نصيبوه حتى في شي دولة أخرى. هاد la mozzarella البنات أنا تتعجبني لأن تنعمر بها هكا خبيزات بطيبطات أي حاجة. وكذلك كاين تخفيضات في السكر، في الزيت، في اللوز، الكركاع، pistache، أي حاجة البنات. ال pistache دايرينو داك ال pistache اللي مطحون، يعني غير عمري البقلاوه ودخلي. ايوا دابا البنات غندوزو لهاد المنظمات هادو ديال المطبخ، هادو عجبوني صراحة، كانت ناقصاني وخديت وحده هذيك ديال les sachets ديال اتاي تنديرو فيها اتاي ولا la tisane و camomille. وهادو ديال المنظمات ديال الثلاجة الصراحة مدخلين منهم ستوكات فيهم انواع واشكال، كل واحد اشنو محتاج. المهم غتصيبوا اي حاجة بغيتوها راها موجودة. هادو ديال البيض. والبنات كيف تلاحظوا هادو يعني راكم شايفينهم بالثمن ديالهم مع ايكيا، هنا ثمن مناسب كتر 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 من ايكيا، يعني اللي خاصها شي حاجة غير تمشي لليدل. هادو كذلك البنات دخلوهم هاد الاسبوع ديال هاكا ما تنحطوا الماعن باش يتسقطروا لينا، مديرينهم لا خديتي كبيرة دايرين غير وحده، هادوك الصغارات دايرين جوج. كانوا في الاول بحال الثوب، mais دابا هادو مدخلينهم بحال الگومه، لكن زوينين تيبان زعما مخدومين مزيان. وزيدوا راه الصورة تبين لكم انهم مخدومين ولا لا. الصراحة الليدل والله زعما قرب لينا شحال من حاجة وفي ثمن مناسب باش يعجبك، انه ثمن يعني اللي عنده واللي ما عندوش يشري. كذلك هادو منظمات حتى هما ديال la cuisine، مدخلين هاد الحجم الصغير البنات، مديرينه على اساس زعما كل بغيت تخزني شي حاجة خفيفة. هادي حتى هي دايرين هاد الشبيكات هكا تديري فيهم الخضرة وتيبقاو مهوين. voilà هاد الصفاي حتى هو ديال لافابو غزال، بالنسبة لي عندهم ال vasque lavabo كبيرة شوية. وهاد التويشيات المنظمات كيف قلت لكم قبيلة شفنا داك الحجم الصغير، هما دايرين على اساس فخوماج ولا جبن ولا شي حاجة، هادو على حساب الفواكه الجافه ولا مدخلين فيهم ثلاثة الاشكال، وكذلك على حساب الروز و les pâtes. وهادو كذلك هاد les plats اللي تيدخلوا الفران راكم شايفينهم معايا، هادو هما اللي قلت لكم البنات. voilà هادو هما مدايرينهم هنا على حساب التوابل. المهم كيف قلت لكم البنات مدخلين فيهم هادو اشكال، اللي محتاجه شي حاجة واللي عينها رشقت لها في شي حاجة تاخذها. وما نساوش كذلك احنا على ابواب رمضان كيف قلنا، لينا محتاجه شي عصارة ما عندهاش تنوض تجيبها، هي ثمن مناسب دايرة 20 اورو. والكاس ديالها البنات هذا ماشي الزاج، مدايرين غير هذا بلاستيك ميكا ديال ميكا. وهادو البنات غزالين، هذا ديال les fruits، وتبقاي تدوري وتهزني شنو بغيتي في les fruits، ومدايرينهم كذلك بشكل دائري كيف تتلاحظوا. راه عنده هذيك واحد الطاسه لتحت هي اللي تتبقى الدور. هادو منظم ديال فوق الطبلة، تديري فيه مثلا ال confiture، زيت الزيتون، المسائل اللي تنحتاجو، البالساميك، استعمال اليومي. اكو هذاك la tostière ديال الخبز، طحانه كذلك هذه. الطراب. هادشي علاش قلت لكم البنات اللي محتاجه شي حاجة هاد الشهر كله اللي يضل مدخل هادشي mix، اللي محتاج شي حاجة يصيبها. هذه قلايه الهوائية نقصات من الثمن بزاف. هاد القلايه الهوائية في الاول كانوا غاليين الصراحة، تصيدنا في الاول خديناهم بثمن طالع. وهذا micro-ondes البنات، هانتوما micro-ondes راه دايرين ليه 50 اورو كيف قلت لكم، ما كاينه حتى في بلاصة. ايوا نوضوا البنات، نوض اللي مخبيه شي فلوس تنوض تخرجهم. ايوا دابا غندوزو لهاد البيجامات البنات ديال الرجال، غزالين غزالين غزالين، يعني روعه. انا عجبوني ديال الرجال على ديال العيالات، فنيونين. وكذلك هاد الغطاء ديال السرير هادو بحال الكاموشو، وراه مدخلين غير هاد اللون ال gris وال rose. اما الاخرين هاد ال couvre-piumoni هادو مدخلينهم بالوان، ولكن هادو توب، الا كان الاخرين كاموشو. وهاد les tapis البنات راكم شفتوهم في تيمو شحال دايرين، في اكسيون، في ايكيا. وهاللي هادي راه ثالث مرة تيعجب يدخلهم لان فعلا تيتمشاو. وهنا البنات هاد البلاصة راه تيديروا فيها les stocks اللي شاط ليهم اي شي حاجة ماشي ما تمشاتش، بقات ليهم بياسه ولا جوج تيجيبوها لهنايا، وتيكون فوق منها تخفيض، فوق من تخفيض. ايوا واش بغيت اكثر من هكا؟ voilà كيف تلاحظوا ملي تيكون هذاك ال symbole راه تخفيض فوق تخفيض. ودابا ندوزو شوية للدوش. المهم داخلين هنايا ماكينات ديال الرجال ديال الحلاقة، مدخلين كذلك هذه ديال الوجه ديال البنات ديال ال nettoyage ديال التنظيف، وكذلك هاد غسول ديال الفم. هذا راه غير تديري فيه الماء وتتشلي فمك، تتشلي به فمك. راه البنات ملي تتشلوا فمكم عادي وعاد تديروا هذا راه تتصيبوا مازال بحال اللي فمك راك ما شللتيش، راه تيخرج شي دوك الجوانب اللي ما تنقيصوهمش. ما واو روعه روعه. المهم انا خديت منه واحد. والمهم البنات انا هذه غير لمحه، نتمنى ان الفيديو يعجبكم. وفعلا فعلا البنات سيروا ليدل اللي خاصها شي حاجة تاخذها، الا مشيتي ما غتندميش، لان ان فضلي غتهزي شحال من حاجة. وهنا نختم الفيديو نقول لكم bye.